إن قيل حواء قلت فاطم فخرها. إن قيل حواء قلت فاطم فخرها، أو قيل مريم قلت فاطم أفضل. أفهل لحواء والد كمحمد؟ صل على محمد. أم هل لمريم مثل فاطم أشبل؟ صلوات. هسه ليش تعبان بالصلوات ما أدري. صلوا على محمد وآل محمد. فاطمة الزهرة البتول، فاطمة الزهرة البتول الطاهرة، هاي زوجة أسد خيبر حيدرة. فاطمة الزهرة البتول الطاهرة، هاي زوجة أسد خيبر حيدرة. هم نباكير بالقيامة ينجلي إن شاء الله، هم نباكير بالقيامة ينجلي، هي تشفع باكر الشيعة. هي عافية، هي تشفع باكر الشيعة علي، وعدها مفتاح الشفاعة فاطمة، وعدها مفتاح الشفاعة فاطمة. شنو هو المفتاح؟ من تطلع جفوف سبعي القنطرة. صلوات. وسامي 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 أظلا مرتفع دايم، وسامي لإن حب فاطمة أصبح، وسامي وسامي اش كثر بالقاب متوصفة، وأسامي وسامي وأهمها على الحجج حجي الزكية. صلوات. سد يا هرش حبها بنص الروح، هريميش حبها بنص الروح، سده وقفل قلبي عليه الباب، سده سده، باكر باكر توقف من النامار، باكر توقف من النامار سده، يا وشفيعتنا البتول، البتول تصير هي الصلوات. ذولا جاهزين؟ بعدهم جاهزين؟ ابو حيدر جاهزين بوي؟ قرأنا بعد بيت حتى يتجهزون أكثر. باسمها باسمها ايش كثر ناجيت انا ربي، باسمها استجاب وفرح احبابي، باسمها خلها اللي تضد تطحل، بسمها نظل للموت خدامي الزكية صلوات.